السلام عليكم. فيديو جديد، نتمنى نلقاكم في كامل الصحه والعافيه ان شاء الله. اليوم عندي فطائر معمرين بحشوه مالحه نباتيه فيها بروتين نباتي. درت من نفس العجين، طيبت نفس العجين ونفس الحشوه، ودرت جوج الاشكال لان وحدين طيبتهم في الفران وحدين في الفران. يعني اللي عنده الفران ممكن يديرهم، واللي عنده هذا غير المقله ممكن يديروا هادو اللي طابوا في الفران. هذا الشكل النهائي ديالهم، وهادو اللي طابوا في المقله بحال شكل بطبوط. طريقه زوينه في التمر، سهله اقتصاديه، ماشي شي حاجه كثيره. وبالنسبه للحشوه كديروا فيها اللي بغيتو. بالنسبه للعجين، عجين حبوب منوعه، نتمنى تعجبكم. طبعا مخمرين بالخميره البلديه، صحيين زوينين هكا مع الشوربات، مع الحريره في الليل، هكا في العشيه، هكا الغدا للوليدات. ندوزو ان شاء الله بلا ما نطول عليكم. مقادير طريقه التحضير، بسم الله توكلنا على الله. ان شاء الله لهاد الوصفه شنو غادي نحتاج؟ عندي هنا دقيق القمح الكامل غربلته بغرباله السلك، يعني فيه واحد الكميه ديال النخاله ماشي كثيره. نفس الشيء درت بالنسبه لهذا الشعير. هذا الشعير بلدي حتى هو الطحين ديالو مغربل، راه فيه واحد الكميه رقيقه ديال هذاك البلبوله ديال الشعير. انا قربت لكم مزيان. وهنا درت بحال هنا زلافه ديال القمح، زلافه ديال الفرينه، وزلافه ديال الشعير مع عمراش. الشعير لان كينشف وكيتجي مخبوزاته شويه قابطه، يعني هو كيشرب بزاف كيجي ناشف. داكشي علاش درت معاه حتى فرينه والقمح باش كتجيو هاد الفطائر كيجيو زوينين. كتعرفوا قيمته الغذائيه زوين بزاف وصحي بزاف، ندخلوه في مخبوزاتنا. الحمد لله كلهم الحبوب صحيين، الا ان الشعير كيبقى سيدهم تبارك الله. لهذا حاولوا تدخلوه في المخبوزات ديالكم. المهم ما علينا، ممكن تستغناو عليه، ممكن ديروه، ممكن ديروا غير فرينه بالنسبه للناس اللي كيبغيو هكا هاد المملحات ولا هاد الفطائر اللي عامرين يكونوا هكا رطبين وفشفشين بزاف. صراحه بهذه الطريقه هكا بثلاثه. المهم غادي تشوفوا معايا النتيجه باذن الله. هادو بالنسبه للمقادير، غادي ندير واحد شويه ديال الملح. الناس اللي كيسولوني شنو كنستعمل، انا كنستعمل غالبا اما ملح البحر ولا الملح الحيه، يعني كتبقى الكميه حسب الذوق. غادي نخلط هاد انواع الدقيق اللي عندي. غادي ندير واحد 8 معالق ديال العسل، كتبقى اختياريه غير باش يتحمروا. انا ان شاء الله غندير جوج طرق ديال الطهي، غندير وحدين في المقله بالنسبه للناس اللي ما عندهمش الفران، وحدين في الفران. معلقه صغيره غير باش يتحمروا. غادي ندير واحد معلقه ديال زيت الزيتون هكاك، معلقه حتى لجوج كترطب حتى هي. وغادي ندير، شوفوا راها مفعله، يلاه فعلتها في الصباح بكري. جوج، هانتوما كتشوفوا شحال كنعمر، 3 عامرين مزيان. قيم زلافه صغيره ما عمراش ديال الخميره بلديه. دابا شويه كاين الحال بارد. انا راه 2 كيلو دايره ديال الدقيق بين هادو بثلاثه، يمكن يكون حتى اكثر صراحه ما عبرتش. صافي وغادي نعجن بالماء عندي دافي، يعني عجينه عاديه ما فيها شي حاجه. انا غنضيف لها واحد الاضافه بسيطه كتبقى اختياريه، اللي بغى يديرها يديرها، اللي ما بغاش. نضيف لها شويه ديال الاعشاب منسمه في العجينه، كتعطي نكهه زوينه. وكتعرفوا هاد القيمه ديال الاعشاب المنسمه حتى هي كتبقى اختياريه. مازال عاد غنصايب الحشوه ان شاء الله. غنكمل من العجينه وغندوز معكم الحشوه. نشوف عندي هذا بالنسبه للاعشاب منسمه الى عندكم. انا قلت لكم من قبل باني كناخذهم هذيك المغازه، شفتوا اصلا ما بقاليش فيهم بزاف، غندير غير شويه منهم. ريحتهم زوينه، فيها الحبق، فيها ازير، فيها الزعتر، فيها الزعتر، يعني مجموعه ديال الاعشاب كتكون كتبع هكا. ممكن تصايبوهم على يديكم الا بغيتوا، صراحه كتجي منسمه زوينه بزاف. انا بلا ما نطول عليكم الفيديو غادي نعجن العجينه ديالي مزيان وندلكها مزيان، ونرجع لكم بقاوه من العجين ان شاء الله قبل ما ندوز معكم الحشو. نرجع مزيان بقاوه بالعجينه. شفتوا راني دلكتها حتى بدات كتبوق. صافي غادي نجمعها. هاد القصعه باقا عندي جديده شويه باقا كتلصق. غادي نديرها هنا، غادي ندير شويه ديال الفرينه
بغيتش ندير لها الزيت وصافي، وغادي نخليها تخمر. غادي نغطيها بالفيلم اليمونطير وغادي نخليها تخمر مزيان مزيان مزيان. كل ما خمرات غادي يكون مزيان، يعني حتى 3 سوايع ما عنديش مشكل. انا بغيتهم حتى العشيه، دابا باقي الحال الصباح. غادي نخليها تخمر مزيان. صراحه انا اللي كيعجبني في العجينه الا بغيتو ديروها بتخمير البطيء غادي تكون احسن حاجه والنتيجه احسن. دابا ما كانش عندي الوقت، صافي عجنتها دابا في الصباح وغادي نخليها حتى تخمر ان شاء الله حتى 3 سوايع هكاك. المهم نشوفها طلعات وخمرات، لان من بعد ما غاديش يكون تخمير اخر. ورجعت لكم في الحشوه من بعد ما خليت العجينه ديالي ترتاح. هنا عندي البصله خضاريه، هنا درت 2 بصلات خضاريات كبارين شي شويه، درتهم حتى بدوك الاوراق ديالهم اللي تيكونوا خضر، قطعتهم شويه رقيقين هكا. هنا عندي نص زلافه ديال المعدنوس، كديروا الكميه كتبقى على حسب اختياركم. هنا عندي واحد 4 ديال الحبات شامبينيون حتى هما غادي نديرهم. وعندي هنا لي زيبينا الصبانيخ، هادو ممكن ديروا السلق، ممكن ديروا اي نوع من انواع خشاش الارض، ممكن تكتفيو بالبصله والمعدنوس. المهم هادو لي زيبينا غسلتهم مزيان، رقتهم في الماء والخل. دابا غادي نقطعهم وغنديرهم في المقله. انا غادي ندير هادو بعدا غادي نقيهم وغادي نقطعهم شرائح وغادي نصوطيهم في شويه ديال زيت الزيتون مع الملح والبزار. وداك شويه ديال زيت الزيتون اللي غادي نصوطي فيهم هاد الشامبينيون ولا غادي نصوطي فيه هاد السبانخ. انا بغيت ندير السبانخ تنزل لي لان كتطلق الماء. هذا مكان البصله والمعدنوس ما غاديش نطيبهم، غادي نخليهم خضرين. صافي انا غادي ندير هادشي، غادي نصوطي هادو في شويه ديال الملحه والبزار وزيت الزيتون مع شي معلقه ديال الزبده، وغادي نصوطي حتى هادو باش ينزلوا، نقطعهم ونصوطيهم وغادي نخلط كلشي وغنرجع لكم ان شاء الله ملي تخمر لي العجينه. السلام عليكم، ورجعت لكم بعد ما خليت العجينه ديالي. خليتها 4 ديال السوايع، خليتها 4 ديال السوايع. شفتوا خمرات مزيان، طلعت مزيان. شفتوا كاع كنبرك عليها هكا كيخرجوا البواو. خليتها خمرات مزيان. بالنسبه للحشوه قبل ما نبدا في العجينه، ها هي بعد ما صوطيت هذاك الشامبينيون في نفس المقله درت هذاك لي زيبينا غير نزلوا، ما درت لهم لا توابل لا والو، غير هذا لي الشامبينيون درت له شويه ديال الملح والبزار مع شويه ديال زيت الزيتون، ديتو وجبتو. درت السبانخ حتى هما نزلوا شويه باش ما يطلقوليش الماء في العجينه ديالي. من بعد خلطتهم مع البصله الخضاريه ومع المعدنوس. البصله الخضاريه والمعدنوس ما طيبتهمش، خليتهم خضرين. درت لهم الملحه، شويه ديال البزار، شويه ديال الخرقوم، شويه ديال الكمون، شويه ديال القزبور حبوب، شويه ديال هذا السودانيه كتبقى على حسب الذوق. المهم التوابل كديروا نتوما اللي بغيتو واللي كيناسبكم. شويه ديال زيت الزيتون، هادشي اللي درت ليها صافي. وخليتها هادي باش غنعمر ان شاء الله هاد الفطائر ديالي. العجينه غادي ناخذ شويه ديال، عندي هنا دقيق ديال الفرينه هو باش غادي نحاول نخدم. غناخذ العجين وغنديرها كويرات. عجينه معبقات خمرات على خاطرها بحال اللي بدات كتلصق شويه، غادي نعاون بشويه ديال الدقيق وغادي نقطعها على حسب القياس اللي بغيت. غادي نديرها كويرات. صافي هكا غيكون. ديروا نتوما القياس اللي بغيتو، عفوا ديروا القياس اللي بغيتو. غادي ندير العجينه كامله كويرات، بعد غنبدا ان شاء الله الخدمه. انا غنكورها كامله عاد نرجع معكم باذن الله. رجعت لكم في تشكيل الفطائر ديالي ان شاء الله. غادي نقرصهم. بما اني دايره العجينه مرخوفه يعني لازم نعاون بشي حاجه باش ما تلصقليش. كندير شويه ديال الفرينه ماشي بزاف غير شويه. غادي نحاول نرقق العجينه. بالنسبه للحشوه راه ممكن ديروا اي حشوه كتبغيو نتوما كتفضلوا، ماشي ضروري تقيدوا بهذه اللي درت انا. هانتوما كنرقق العجينه. عرفتوا ملي كتبقى العجينه كترتاح مزيان كتسدلك مزيان كتجي طايعه كتجي زوينه حتى في الخدمه. صافي غادي نجي لهنا غادي ندير هكا، غادي نحل بهذه
غادي ندير واحد الكميه من الحشوه. صافي وغادي نجمعها. صافي ونحاول نسد هنا مزيان مزيان مزيان. صافي وكنمشي للاطراف هكا. ضروري تجمعوا هاد الاطراف مزيان مزيان. الاخيره كنديرها هكا نقلبها لكم. وهذا هو الشكل ديال الفطيره ديالي. او انا غندير النص غادي نطيبو في الفران والنص غنطيبو في المقله. اللي غنطيبها في الفران مازال غادي نخليها تخمر واحد الساعه المكانه لا غير، لان شتو العجينه خامره. بالنسبه اللي غنطيب في المقله غير غنكمل. غادي نبدا. هذا نزول عن طلب اخوات اللي كيبغيو، كاين اللي عنده الفران كاين اللي ما عندوش. اخوات بغاو فطائر في المقلاه، راه ممكن بنفس العجين ونفس الطريقه تخدموهم هنا وهنايا ماشي مشكل. غير ديال الفران خليهم يزيدوا يخمروا مازال شي شويه عاد ردوهم. كنظن الطريقه واضحه بلا ما نعاودها قدامكم. كيجيو على هذا الشكل. صافي انا غنكمل الكميه اللي عندي ان شاء الله وغنرجع معكم بحول الله. من بعد ما كملت الكميه اللي عندي ديال العجين، انا كندهن الشيته بشويه ديال الزبده وكندوزها هنا شي حاجه قليله. كندوزها غير بالشيته باش ما تاخذليش كميه ديال الدهون. وكنحط هاد غادي نحط هاد الفطائر من بعد ما سخنت لي المقله مزيان. نحاول ندير 3. صافي وغادي نخليهم يطيب. نحاول ندهنهم حتى شويه من الفوق. شفتوا راه كيتنفخوا شويه وغادي نقلب فيهم. يعني الطياب كطيبوا مع هادي هنايا. بالنسبه اللي درت غادي نطيب في الفران ان شاء الله. صافي غادي نبدا نقلب فيهم هكا حتى يتحمروا مزيان، حتى يطيبوا ويتحمروا. صافي ونخليهم يطيبوا على خاطرهم. هادو ديال المقله ما ديروهمش شويه غادي نرقوهم كما وريتكم في الاول في العجينه. ديال الفران شي شويه. انا صراحه ما خليتهمش غلاضين حتى الفران. انا غنوريهم لكم. هما ديال الفران انا غادي ندهنهم درت واحد صفار بيضاء مع شويه ديال قطرات من الخل. غادي ندهنهم غادي نرشهم شويه بالسانوج وغادي ندخلهم للفران يطيبوا. هادو هما اللي صايبت الاولين وخليتهم يعني غير طلع فيهم شويه خميره غير شويه لان شفتوا العجينه خامره. صافي غادي ندخلهم يطيبوا بيد ما نطيب الاخرين ان شاء الله ونرجع لكم في الشكل النهائي باذن الله. غادي ندهنهم بصفار البيض مع شويه ديال قطرات الخل وغندير لهم شويه ديال ماشي سانوج، غندير لهم طابو خشخاش ونرجع لكم ان شاء الله باذن الله. نشوف هادو واش بداو يتحمروا. المهم كتخليهم حتى كيتحمروا كتبداو تقلبوا فيهم هكا حتى هما كيجيو زوينين ان شاء الله. نرجع معكم ملي يطيبوا كاملين. نرجع لكم في الشكل النهائي ديال المملحات ديالنا او فطائر، المهم سميوهم كما بغيتوا، او فطائر محشوه. هادو اللي طيبت في مقله ثقيله، ماشي ثقيله يا ربي، طيبت في مقله سيراميك. ممكن طيبهم في مقله ثقيله ديال وجدات هما راه يجيو مزيان. ملي كنكون دايره كميه كبيره صراحه كندير المقله لان عندي كبيره وكبر كنطيب في دقه واحده لان كتكون الكميه كبيره. هادو شتو كيجيو رطبين. غادي نحاول نحل لكم وحده ما خدتش الوقت. هادو الفطائر ديالنا كيجيو معمرين من الداخل، كيجيو مولقين، كيجيو زوينين وكيتنفخوا ملي كيكونوا كطيبوا. راه بحال شكل البطبوط شتو كي كتجي العجينه راه مرخوفين. هادو اللي طيبت في المقله هانتوما شتو راه منفوخين يعني بحال شكل طياب البطبوط. كيجيو زوينين هادو ساهلين دغيا دغيا كيوجدوا يعني ما كتبقاوش تسناو عاد الفران. هادو اللي طيبت في الفران شفتوا
حتى هما كيجيو شكلا رائعين، ولا منظر ولا مذاق، خلاص كيجيو زوينين. هادو باقيين سخان، يلاه طيبتهم غادي نحل لكم. كلهم جاو منفوخين لان هذا العجينه خمرات على خاطرها وتخدمات على خاطرها. كيجيو الصراحه زوينين محمرين من الفوق ومن التحت. المهم انا وريتكم الاشكال بجوج وكيبقى لكم نتوما وباقيين سخان. ها الشكل ديالهم كيجيو خاويين من الداخل عامرين بالحشوه، كيجيو زوينين. ممكن تضيفوا لهم هكا الجبن في الحشوه، ممكن تضيفوا اللي عجبكم. الا عندكم الكليله حتى هي كتجي واعره في هاد المملحات اللي عامرين. صراحه بالنسبه لي انا كنبغي المملحات مقرمشين، يعني كيعجبوني هادو الفران اكثر لان كيجيو مقرمشين وكيجيو رقاقين. شفتوا ماشي بحال هادو يعني كيجي فيهم شويه ديال البطعه لان كيجيو رطبين. الوليدات كيعجبوهم هادو ديال المقله لان كيكونوا رطبين. حتى هادو راه رطبين، ها نتوما راهم رطبين، ولكن كتبقى الناس كل واحد شنو كيفضل. هادو صراحه كيجيو خاويين كيجيو زوينين، حتى الشكل هكا يبدل بهم بنادم، ماشي ضروري يكونوا غير عاديين دايرين ولا. المهم هادو هما الشكلات ديالي ديال اليوم. هذا التلبيه لطلب اختي هي اللي كانت قالت لي بغات فطائر ديال المقلات. قلت غندير غنطيب في المقله وغنطيب في الفران. وكنتمنى الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بلايك وتشجيع القناه باش نقدروا نستمروا. وشكرا على المشاهده، والى فيديو قادم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.